بن عمي بنت عمي السلام عليكم. كلشي مليح فاميليا وني انت هبه. ما تنساش هبه حركوا لي الالغوريتمات الجيمات والجاتوغات باش نبقاو يعني على اطلاع في التفاصيل نتاع اليوميات نتاع كان 2024 بكوت ديفوار. بن عمي بنت عمي عمروش المدرب نتاع تنزانيا جاب الربحه كما كتسمع. جاب الربحه اليوم بشكل عاجل تم استدعاؤه للتحقيق. النتيجه مازال ما بانتش، حنا غنتبعوها يعني اولا باول. شمن الربحه جاب ياك ودي لاباس كيسمع التعميره السرسيره ديال هوكيستان. سمعوني يا ابن عمي، واحد الاعلامي بارز في الجزائر اللي كيتكلم بالسميه ديال راكو عارفين وشنو كاين، معاه واحد المحلل كيفاش كيغرقوا عمروش، كيفاش حتى غرقوه. هذا الشيء البارح وقع. اسمع. مدرب تنزانيا تبدو مسألة فيها وعليها، لأنه عادل عمروش لا يتكلم بصفته كجزائري، وهذا اللي بغينا نوصله لبعض الأصوات في المغرب، وإنما يتكلم بصفته مدرب لمنتخب يرى بأن حقوقه تهضم، يعني بأن الاتحادية المغربية وفوزي لقجع، وهذا ليس جديدا، يتدخل في كل صغيرة وكبيرة ويريد أن يوفر كل الشروط حتى يفوز منتخب المغرب بهذه الكأس. ايش غدير؟ مازال غنسمعوا، مازال فيديو طويل، خليك معايا. هذا قاد ابن عمي، قاد اللي ما قاد على والو، قاد غير على البكا والشكا. القجع هذا هو اللي جاب عام كامل ديال القجع. حنا كنقولوا لهم خليو السيد ترانكيل، راكم تكبروا بزاف بالقجع. راه الشعب الجزائري ولا مقتنع الان بان البطل القومي اللي خص يكون عندهم يا ريت تكون فيه غير 10% من داك الشيء اللي كاين عند القجع. بالنسبه لنا حنايا مسؤول عادي في المغرب كيدير خدمته، يشكر حين ينجح وينتقد حين يفشل في ذلك، ولكن نتوما بغيتوا تردوه. خطا ديالكم ماشي ديالنا. اذا سيكونزيع بن بونزيع كيقول بانه عادل عمروش لا يتحدث كجزائري، بل هو تنزاني، الاتحاديه التنزانيه والمنتخب التنزاني. واخا ها هو هذا عرفناه. وانتوما شفتكم وليتوا تنزانيين اكثر من تنزانيا. البلاطوهات نتاعكم كتمناو الفوز لتنزانيا، كتشجعوا المنتخب نتاع تنزانيا، وكتقولوا بان تنزانيا غدير شي مجهود وغادي تغلب المغرب. راه شفنا فيديوهات. مالكم ابن عمي؟ احنا كنعرفوا نتوما الجزائر، يعني يفترض تساندوا الجزائر بالماضي محرز بن سبعيني. تخليتوا المنتخب ديالكم مشيتوا تشجعوا تنزانيا، وسبحان الله غير كتشجعوا تنزانيا كيغلب المغرب. دابا قالوا لي عاود غتوليو كونغو المره الجايه، كلشي غيشجع الكونغو. عاود كنتكلم على الاعلام الهوكيستاني العبيط والنموذج ديالو هو قاده ومن على شاكلته. زيد. كيف شاهدت حاله الغضب والانزعاج والهجوم المغربي على عمروش؟ وايضا ما هجمناش على عمروش، حنا ما هجمناش على عمروش. عمروش هو اللي هجم. عمروش هجم على الكاف، عمروش هجم على الاتحاد المغربي، عمروش هجم على الاتحاد التنظامي، لانه في ذاك التصريح اللي قال كيبين بان الاتحاد التنظامي ضعيف، ما قدرش يدافع عن الحقوق نتاعو. وجا البطل المغوار السي عمروش غادي يجيب له الحق. بر يا ودي بر. زيد عمروش زيد. ما حدث بعد ذلك في الندوات الصحفيه وغيرها توفيق. نعم، هذا ليس سرا وليس جديدا بأنه فوزي لقجع يتحكم في دواليب الكاف، وصار الآمر الناهي في أروقة الاتحاد الإفريقي لكرة القدم. وما قاله عادل عمروش هو الحقيقة بعينها ولا غبار عليها، لكن كما كيفاش لا غبار عليها؟ راه دابا هذا هو المشكل، الفكرة كاينة غير عندكم. هذا الشيء اللي كيتقال غير في الجزائر وفي الإعلام الجزائري. سيك جميع الاتحاديات، جميع الجماهير، جميع الاعلامات ديال باقي الدول كيقول لك اسيدي كلشي خدام شغلو. الايفواريين مركزين على الايفواريين، الكاميرون مركزه على المنتخب ديالها، السنغال على المنتخب ديالها، مصر على المنتخب ديالها، توانسه كذلك، الا في هوكيستان عند الاعلام الهوكيستاني مركزين مع المغرب والمنتخب المغربي والاتحاد المغربي.
لدرجه ابن عمي ديالي واحد البارح قال لهم في واحد التحليل، قال لهم كيهضر هكذا النصيري ضيع شي يقول، قال لهم لو كان محرز ما يضيعوش. مسكونين حاط راسو يعني في وسط المنتخب المغربي، يعني كيشوف الجزائر كتلعب، كيشوف محرز كيلعب في بلاصه النصيري. لا ابن عمي، محرز راه لعب الماتش الاول ديالو وما دار والو بشهادتكم انتم. نساونا عليكم النعيه باركه. يلا سير. اعلم فان الصحافه المغربيه او المخزن بصفه عامه يحاولون في كل مره اثاره الجدل وملاحقه كل ما هو جزائري. وكما قلت الاخ هذا عادل العمروش هو جزائري الجنسيه، لكن في نهايه المطاف هو مدرب للمنتخب التنزاني وهو يمثل الاتحاديه التنزانيه، لكن ما يؤسف. دابا يمثل الاتحاديه التنزانيه، ياك مزيان. الاتحاديه التنزانيه قالت له خطيطي انتوما علاش راكم تبكيو وتشكيو؟ ياك هو يمثل الاتحاديه التنزانيه، يمثل المنتخب التنزاني، والاتحاديه التنزانيه قالت له انت اخطات وستحاسب. انتوما مالكم غير تشكيو، مالكم غير تبكيو؟ زيد هو ان الاتحاديه التنزانيه بحد ذاتها لم تقف الى جانب المدرب الجزائري. اكيد لانه نقزع في نهايه المطاف، يخافوا من النقزع. صحيح يا اغبياء القضيه ما فيها لا خوف لا والو. راه هكذا كتخرجوا على ولاد بلادكم. هذا دابا ما غيدرب حتى شي منتخب مازال عاد في افريقيا، لانه ما كيحترمش الادوار نتاعته. يا اغبياء، الدور نتاع المدرب ان يتحدث في الماتش والمقابله والحيثيات نتاع الماتش. المسائل الاخرى يخليها الاتحاديه. لاش داروا رئيس الاتحاديه؟ لاش لكن غيتكلم عميروش في بلاصتو؟ الاغبياء. زيد خرج علينا رئيس الاتحاد التنزاني لكرة القدم وتبرأ من تصريحات عادل العمروش، وقال بأنها لا تمثل بأي حال من الأحوال وجهة نظر الاتحاد التنزاني، وقال بأنه سيكون هناك محاسبة في وقت لاحق. وهناك بعض الأخبار وبعض التقارير الإعلامية تقول بأن فوزي لقجع يضغط وبقوة من أجل أن يقدم الاتحاد التنزاني على إقالة المدرب عادل العمروش من منصبه حتى وهو في عز. صحيح. وقد يكون هذه التقارير قلتها انا، هذوك يتبعوني انا قلت لكم راه غيجريو عليه بالاشواط. انا لو كان كنت رئيس الاتحاد ديال الكاف ورئيس الاتحاد التنظامي، هذا عمروش هذا غنجري عليه ملي غير نسمع نجري عليه. واخا نجيب اي واحد يدرب تنزانيا، اي واحد يجي يدرب داك تنزانيا كيما كان ديال شي فرقات ما، نقول له واجي ديباني لنا في هاد الجوج الماتشات اللي بقاو. زيد قد يكون الحاجه اللي ما يعرفوهاش ايضا الذباب المخزني توفيق بانه عادل عمروش يدافع عن المنتخب التنزاني حتى عندما لعبت تنزانيا ضد الجزائر. هذا لا يعني بانه ليس جزائري، لانه جزائري ورجل حر، ولكن لان منصبه يفرض عليه ان يدافع على تنزانيا، فالغريب ان يكون عمروش اكثر تنزانيه من الاتحاد التنزاني في نهايه المطاف. راه انتم وليتوا تنزانيين اكثر من تنزانيا كامله، ماشي غير من الاتحاد التنزاني. انا ما عمري شفت بنادم تنزاني وهو جزائري. انتم وليتوا تنزانيين كاملين، تنطزطوا الشغل كاع، وليتوا تشجعوا تنزانيا، وليتوا تقولوا يا ربي تغلطوا سبحان الله. ها فين كتمشيو نتوما؟ حنا نديرو العكس، سيدي ربي كيجيب التيسير. هاكا النية، أقلل النية. تنزانيا والاتحاد الغربي، السيد كيقول لك أنا كرئيس اتحادية هذا السيد هذا أخطأ في حقي وفي حق الكاف وفي حق التظاهرة كاملة. زيد لقجع هو اللي يتحكم فيهم، فمسألة مثيرة للاستغراب. لقجع يبقى توفيق عند عادل عمروش، وإن انهزم اليوم في المباراة أمام المغرب على البساط، فخارج البساط عادل عمروش نظن كسب نقاط كثيرة بفتح المغرب، فتح لقجع. هذا تحول الأمر إلى انتصار. كائنات غريبة. قال لك خسر المباراة ولكن ربح المخزن، وسجل نقاط على المخزن وفضح المخزن، واليوم أصبح كيتحاكم عند الكاف لجنة التأديب. ابن عمي دابا شكون اللي خاسر؟ خسر الماتش، خسر السمعة ديالو الإفريقية. ما عمره عاد مازال يعيط له شي منتخب إلا كان المنتخب نتاعكم.
الا كتوجدوه يجي في بلاصه بالماضي قولوها لنا، قولوها للشعب الجزائري بلا قوالب. كتشوفوا بان بالماضي صافي تكتيكيا تسالى وما بقاش عنده شي اختيارات اللي يقدر يلعب بها ويجيب بها الفوز، غادي تجيبوه، وهذا هو المرجح. الشعب الجزائري ينتظروا هذا العميروش هذا مدربا للمنتخب الجزائري في بلاصه بالماضي، انا كنقولها لكم. زيد بطبيعه الحال فقد فضح لقجع وقال بانه لقجع يتحكم في التوقيت، يتحكم في الملاعب، يتحكم في كل شيء حتى في تعيين الحكام، وهذا ما آلم المغاربه كثيرا لانها الحقيقه بعينها. كيفاش آلم المغاربه؟ حنا رانا غالبين، غلبنا 3-0، اللعابه ديالنا لاعبين مزيان، ناشطين ضاحكين، وناحي كيدير هكذا، خاين نصير يسجل من بونتوش. الركراكي قال لهم هاد افريقيا خصها الريه ماشي غير النيه. الدراري ديال اليوتيوبرز والانفلونسرز خدامين ناشطين شاطحين مع الايفواريين، مدوزين الوقت اميزي بيان كدا. انتم اللي مفقوسين ابن عمي، انتم اللي مفقوسين، انتم اللي واكلين اجنابكم، ما حيلتكم بالماضي، ما حيلتكم المحرز، ما حيلتكم العمروش، ما حيلتكم صوفيا بن لامان، ما حيلتكم الزمر، ما حيلتكم الويل. زيد فوزي لقجع اصبح غولا كبيرا في ردوه غول دون حسيب ولا رقيب امام الانبطاح الكلي للجنوب الافريقي. موتسيبي هما دابا كيجيبوا الربحه، مجرد واجهه لهذا الاتحاد الذي اخذه لقجع. دابا هاد الهضره هادي لو كان توصلها لموتسيبي غتسمى انت عيان. دابا انا لو كان نترجمها للونجلي ونصيفطها لموتسيبي نقول له راه ها شنو كيدار في الاعلام الجزائري، يسمونك بالمنبطح وكذا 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 وكذا، غنتسمى انا اللي عيان. يعني هما يسبوا كيما بغاو، يعايروا كيما بغاو. راه انتم اللي مفقوسين، راه اللي كيسب هو اللي مفقوس، واللي كيعاير هو اللي مفقوس، واللي كيتهجم هو اللي مفقوس. القناطيح السناطيح. بسلامه بسلامه، بركه، باي باي، بسلامه، باي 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 باي.